السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله. مرحبا بكم في الفيديو تاع اليوم. كما راكم تشوفوا هنايا تبان وصفة سهلة سريعة وتبان تاع الصيف. حنا نحوسوا غير على حاجة اللي تجي شوية خفيفة في الصيف. نحتاجو حوايج شايحين هكا باش نبعدو على المراقي، نبعدو على ما باليش انا ماكله ثقيله. هاي لكم وصفه تاع ليك خاب صالي بصح جايين ستيل كلي غراتان هكا، ماشي الديك خاب شايحين. سهلين وبنان، وتقدروا ديروهم بزوج طرق، ديروهم بالبيض ولا بلا بيض. جربتها بلا بيض جات ناجحة 100%، وجات تقريبا قريبة تاع البيض، ماشي بعيدة عليها بزاف. نروحوا للمقادير. هي تدار على مراحل، فيها دو صوص، فيها صوص بيشاميل وفيها اون اوتر صوص، وفيها لا فارس وفيها لي كريب، كل حاجه وحدها بصح كامل سهلين. نبداو على بركه الله، نديرو الحشو باش يكون هو كي يكون هو يطيب في عقلو. حنا نديرو لي صوص. هنا الحشو واش درت رحيت شويه بصله مع فيونداشي، و درت لهم شويه فلفل كحل، شويه تاع الكزبر وملح. هذا ما كان في الزيت، قليتهم في الزيت. هنا المعدنوس، يخي موفا كي ندير لافيون تاشي طيب باش ندير لها المعدنوس، نسيتو بصح جات عادي يعني جات بنينه. الاغلبيه تلقاي اللي عندهم الاطفال ما يشتيوش يديروا المعدنوس، تقدروا تستغناو عليه، تقدروا ديروه. ما بين لا فيونداشي تاعي طيب نحركها ساعه على ساعه، نروح لاصوص طوماط. واش درت فيها؟ درت فيها نص راس بصله، درت فيها حبه ونص طوماطيش، سنينه ثوم، وشويه تاع فلفل حار. لا كان بغيتو، لا كان ما بغيتوش ما ديروش. نرحي كل شيء في الروبو، ولا نستعمل البغا ميكسور، كل شيء طرح رقيق. من بعد ندير في المقله، ندير فيها واحد 3 مغارف تاع الزيت هكاك، ندير لاصوص تاعي، نشعل عليها، ندير لها شويه ملح وفلفل كحل، شويه تاع الكزبر وشويه تاع الزعتره. وفي نفس الوقت راني نحرك في لافارس تاعي تاع لا فيونداشي. كما كنتو تشوفوا هنايا درت الملح، درت شويه تاع الكزبر، شويه تاع فلفل كحل، شويه تاع الزعتره اللي يشتي الريحه تاع الزعتره. الزعتره كما تعرفوا تمشي بزاف مع لي صوص طوماط. ودرت لها في الوقت هذاك اللي راني نقلي، درت لها نص مغرفه تاع طوماط كونسونطري. اللي يشتي الحار يدير الهريسه، اللي ما يشتيش ما يديرش. انا درت غير شويه تاع الفلفل هذاك على جال الريحه، ومش حار بزاف ما بانش فيها الطول، غير على جال الريحه برك. واللي ما يحبش الفلفل ولا ما يشتيش الحار ما يديرش. خليها حتى تشرب الطول كما راكم تشوفوا انا شربت كامل. نزيد لها شويه تاع الماء، نزيد بشويه واحد 2 فناجل تاع الماء هكاك، ماشي بزاف. كي عاد تعرفوا باللي درت فيها البصله، باش البصله هذيك ما تبقى نشنيه لازمها تبقى تزيد طيب شويه. ندير لها شويه ما واحد 2 فناجل هكاك برك، ونخليها حتى تشرب تماما. في هذاك الوقت هي راهي تكتك على نار هاديه. نروح لي كريب تاوعي. واش درت فيهم؟ درت فيهم 350 مليلتر تاع الحليب، درت لهم نص مغرفه صغيره تاع الملح، ودرت لهم كاس غير ربع تاع الفرينه، نفس الكاس اللي كيلت به الحليب تكيلو به الفرينه. والزيت مغرف كبيره، وشويه تاع لا ليفيور شيميك، مغرف صغيره تاع لا ليفيور شيميك. لكان انا وشويه رشه تاع فلفل كحل. هنايا اللي باغيه ديرها بلا بيض، اللي باغيه ديرها بالبيض دير لها بيضه ولا زوج. هذا ما كان، انا طيبتهم هكا بلا بيض، جاوني دي كريب عادي. دوك تشوفهم كيفاه يطيبوا. لكن انايا كانت عندي شوربه، زدتهم زياده. العائله تاعي فيها 6، درت 8. حنا الكبار دينا زوج زوج، والصغار درت لهم وحده وحده مع الشوربه. لكن عندكم عائله كبيره ولا بغيتو ديروهم بلا وحدهم باش يخرجوا لكم من 12 حتى ل 14، ديروا نص لتر. احكموا كاس تاع 250 مليلتر كيلو به، ديروا 2 كيسان، وديروا كاس ونص تاع الفرينه. والبيض ديروا 2 بيضات ولا 3. هذا ما كان. ولا ليفور شيميك، ومغرف تاع لا ليفور شيميك، مغرف كبيره شويه، تسمى مغرف تاع 5 مليلتر. وديروا لها مغرف صغيره تاع الملح. انا هنا درت نص مغرف تاع الملح.
والخليط يجيكم بالقوام هذا، ماشي سائل طول وماشي خاثر تماما. والفرينه على حسب النوع تاع الفرينه تاعكم، الا شفتوا الفرينه تاعكم تشرب تما ما تشربش زيدوا شويه، هذا ما كان. المهم تكون سائله وماشي خاثره وماشي سائله طول جاريه طول. هنايا نروحوا لاصوص بيشاميل ثاني، هنا درتها بلا بيض. هذه طريقه تاع بيشاميل اكسبريس. واش ديروا نص لتر تاع حليب، درت لها 2 مغارف كبار معمرين فرينه ومغرفه تاع المارغرين، شويه تاع الملح وفلفل كحل. درتها خثرت فوق النار الساع، من بعد باش درت لها الملح وفلفل كحل والفرماج. لكن بغيتوا ديروا الطريقه تاع لا بيشاميل العاديه المعروفه، انكم ديروا المارغرين طيبوها في مليح، ديروا الفرينه طيبوها في المارغرين، بعد زيدوا لها الحليب. لكم الاختيار، انا كنت شويه مزروبه نصت يلا درتها خلطتها كاك. من بعد كي اختارت زدت لها واحد 3 ولا 4 بورسيون تاع الفرماج، ودرت لها فلفل كحل. تقدروا ديروا جوز الطيب، انا ما درتش، كاين اللي ما يحبهاش، هي لاصوص بيشاميل تجي فيها جوز الطيب، اللي ما يحبش عادي. هنا لي كريب تاعي بعد ما ريحت شويه لاباغاي تاعي طيبتها، راكم تشوفوا هنا كيفاه جاو، راهم صون بيض بلا بيض. تقدروا ديروا البيض عادي، ماشي حتاثر عليكم بزاف، هو البيض يعطيها قوام تجيكم كيما لومليت. لكن ما درتوش البيض ثاني عادي، جاوني بنان، جاو هايلين. هنايا نفرسيوهم بهذيك لا فيونداشي. تقدروا ديروا الدجاج، تبدلوا الحشو ديروه دجاج ولا ديروه خضره، يعني مازال لا تاع الخضره جربتهم درتهم شايحين هكا بلا صوص، ما جربتش تاع الخضره. تقدروا ديروا دجاج، انا جربت تاع الدجاج، جربت تاع اللحم. لي كريب شايحين درتهم بالخضره ثاني يجيو هايلين. خطره اخرى نديرهم لكم ان شاء الله. نفرسيوهم ونستفوهم فوق هذيك لاصوص طوماط. لاصوص طوماط درت نص الكميه، من بعد نزيد النص الثاني تاع الكميه. احترموا المقادير اللي مديتهم لكم. كيما هنا 8 تاع لي كريب كيما هكا، راني صغرتهم في الكريبيير، ما درتهمش قد الكريبيير بعد. شوفوا في المول هذا كيفاه جاوني 8 قد جاو سوا مم الكميه تاع الطماطم وتاع كلش هكا جا. عندكم وشي، انا لاصوص بيشاميل على الاول درتها بلا بيض، من بعد زدت لها 2 حبات بيض مع الاخر. لكن بغيتو ديروها بالبيض ديروها، لكن ما بغيتوش ثاني بلا بيض تصلح عادي. عندك وشي طيبوها في الفور، طيبوها مليح. هنا زدت الطبقه الثانيه تاع لاصوص طوماط هذيك، هنا نزيدها راكم تشوفوا فيها صفرة، يعني للامانه برك راني زدت لها 2 حبات تاع بيض. كاين اللي يشتي يدير البيض لا بيشاميل، كاين اللي ما يحبش يدير لها، انا درت لها البيض باش يجيني البلا تاعي شاد روحو. لكن ما بغيتوش تكثروا لها لا بيشاميل ثاني، ديروا نص الكميه تاع لا بيشاميل وديروا لها شويه تاع الفرomاج غابي من الفوق. انا كي عاد درت لها البيض جات حاكمه روحها مليح، راني درتها ستيل تاع غراتان. كان بغيتوها تجيكم شايحه ديروا نص الكميه تاع لا بيشاميل، ولا ديروا نفس الكميه تاع لا بيشاميل وكثروا لي كريب، تما ديروا كميه تاع لي كريب تاع نص لتر ولا، وديروا هذه الكميه تاع لا بيشاميل باش ما تجيكمش كثره فيها. انا طيبتها مليح برك. كي ديروها في الفور خليوها واحد نص ساعه ولا، وزيدوا شعلوا لها من الفوق باش تحمر لكم من الفوق. هذه هي لا غوسيت تاع اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها وتنجح لكم. والى اللقاء، الى فيديو قادم باذن الله.